حبايب الخالة شلبية، وحشتوني. ازيكم؟ ايه النهارده جايه لكم وصفه مهلبيه، وصفه هتخلصكم من التهاب الحلق والشعب الهوائيه والديدان والاميبا والسعال الديكي وتسوس الاسنان. بصوا، نوع عشبه بصراحه، يعني انتوا لو تعرفوا فوائدها كمان غير اللي انا قلته دوت والله ما هتبطلوا تشربوها. وهي الزعتر. كلنا طبعا عارفين الزعتر، بنجيبه من عند العطار. هنشرب منه كوبايه بعد السحور. في الايام دي هنشرب منه كوبايه كل يوم بعد السحور. والله العظيم 3 عايزه اقول لكم بتنقي الجسم وبتطهره من السموم ومن الفضلات وبتنظف القولون. انتوا لما يعني عايزه اقول لكم فوائد رهيبه. استعملوا منه كوبايه كل يوم بعد السحور، وفي الايام العاديه هتاخدوا واحده قبل الفطار. مش هتبطلوا تشربوه. استنوني وصفه جديده مع الخاله شلبيه، وصفه مهلبيه. تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان كل ما انزل معلومه توصلكم يا حبايب الخاله شلبيه.